كنت بطيح. اسمع احد يمشي. غريبة كل هالممر وما في شيء؟ غريبة. اوه، happy birthday، happy birthday اوتشي. كل عام وانت بخير والله. كل عام وانت بخير. Wish you a good one. Wish you a good one. نفس الشيء. Hope you will have fun. ولك طلع لي هال boss هذا المتين عفسني، بس شقيته والله. خسي ماجما. وي اوف، شافتني الحيوانة. الكلبة. اوف. كلبش. عثمان. عثمان. Hello. Hello. Hello, how are you? الو. الو. هلا هلا. هلا هلا، وينك طولت؟ اي والله بس عندي كم شغله. يلا زين تسوي. اشوفكم كان نهار مساعد، شلون وصلت له؟ ايه هذا هذا القلعة فوق، انت ما وصلت القلعة؟ وصلت القلعة بس ما شفت فيها مكان اروح له. ارجع القلعة واقول لك وين. يلا دقيقة بس. احول الصوت. ايش غريبة شاشتك ايش فيها تصير بيضة كل مرة؟ ما ادري والله. الحين صارت بيضة، حتى بالبث طالعة بيضة، الحين ردت. يلا okay زين. ردت زين، امسك هذا بس. ليش انت سويت شيء علشان يصير كذي؟ بحول الصوت على السماعة. قول له هذا damage ها 1000. والله اذا دخلت مكان بالوعة. ايه؟ الله لا يوريك شلون اخويا. كذاب. اي والله. اوه هذا الحمار كاهو. اخو الذين هذا من وين؟ الحين في اسلحة يقول لك requirement شيء معين، واذا ما عندك requirement يكون لونه احمر، صح؟ دقيقة. Oh, Azmio, thank you man. Thank you for the sub. بعد كبدي والله عزميو، بعد كبدي. اتحرجنا كذي يا صديقي. Thank you, thank you. تصير احمر ايه. بعد كبدي والله. عثمان؟ عثمان، ها عثمان؟ اقول كذا ما عندك requirement يحط لك عليه X. حلو، بس اذا استخدمته يا عليه هذا سالب بال damage، ايش فيك؟ سالب بال damage. ايش الفائده؟ بس يعني بدل ما يكون موجب اليمين يكون سالب. ما له فائده. يعني ما له شغل بسالفه السرعه والثقل. لا، انت الحين فكره السلاح شنو؟ ان قوته 200، كلما زاد level ك وزادت ال B وال A هذول اللي تحت عند strength يعطيك attack زياده. انا attack 469. حلو؟ حلو. تجمعهم، بس خلوا حق سلاح في X يصير 121 ناقص 48. فهمتك. ايه. فهمتك. يعني يصير، يعني هذا السلاح الحين attack 60 ما 70. عنده مو ما يسوى، عرفت؟ ايه، فهمتك. زين، في شيء قاعد في راسه؟ لقيت عيدان هذا منصب، شوفه. شنو هذا؟ هذا اللون احمر هناك عندنا. ايه، لقيته؟ لقيته داخل منطقة عادية يعني. قيس راسه بس. ذبحه ولا خليه ما ادري. لا، اذا دام انك تقدر تسولف وياه خله. في بلا، اعرف شنو قصته. شوف شنو، ليش كذي قاعد يسوي، شنو في شخصية ميتة يمه. تلقاه هو ذابح احد. بيذبح نفسه، شوف اذا ذبحه هو فكر من نفسه. ذبحه، يمكن اذا ذبحته هني يموت هناك بالقلعه. عندك بالبث شو يقولون؟ ذبحه ولا لازم اخليه؟ خلينا نشوف شو يقولون. اصدقائي ايش رايكم؟ لا تذبحه. واحد كذاب يقول لا تذبحه، يعني ذبحه غزه. يقول لا تذبحه، خليه عين. فتحت له الباب الحين يطلع، يمكن ارد هذه. والله هم صح، ممكن. Grandpa صج ولا بس كذي انت تقول؟ ولا صج تدري بالقصة؟ يقول بس كذي. يقول بس كذي. اعرفه اقول لك. بس درعه شكله قوي الظاهر. خسي سلاحه هذا. يقول لك كل ما تروح مكان فيه spirit يطلع spirit على يسارك، معناته هذا مكان صعب. انا مثير للشفقة. شلون يعني؟ اذا شفت على يسارك طلع صورة التابوت هني، يعني تقدر تنادي spirit. ايه، زائد انه يعني معناته انت دخلت مكان صعب. هذا اللي فهم. ايه، هو مكان بوسات وكذي يطلع لك هذا. مو كل مرة تقدر تناديه، بس عند البوسات. ايه. هذا يا معود. عثمان يخسر ال combo، شوفه شوفه، شوف ال combo خسي. تروح ترجع. اي وش قوية والله. هذا المكان شاب ليت كذي ما اشوف شيء. حلو. اشكالها في شيء. والله اشكره في شيء يشرد، في وحش. والله مو وقت تعلق الشاشة كلش. والله بطني بط هذا. طول الشبد. Good of course. Lost Ark New، غيرت اللعبة. Lost Ark New World. انا متكرر. Royal Knight Resolve. Hidden Path. هذه يمكن غرفة الملك. اوه غديت. Hello. What impeccable timing. This is for you. Letter to purchase. You're new here at the manor, but if you complete the request, you can improve your standing. Relax. We're old friends. Time's come to pass the torch, right? Go on, break a leg then. حيوان. Hello again. to Patch's Emporium. Herring dagger. Roughly might get one. Briefly. شربت انا. فايدة عبيت الحين. الله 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 الله. Cheers for that. اساس الالعاب حلوه، انا لازم اشيل الالعاب من فخي. لا النصاب. طراقات اللي جتني عيدان. ما راح تصدق. آه. Equipment. Targeting request for closing the name of it. صح. صوتهم خس. عثمان انت بتروح المكان عشان اقول لك وين؟ يلا شوي اروح له، انا ارفع level شويه. هو داخل القلعة ولا من برا ولا شلون؟ داخل القلعة. في غرفة سرية ورا داخل غرفة. Okay. كل هذا اللي قاعد تشوفه رحت له بعد ما تعدي هالباب بس. ال boss يعني داخل؟ ايه boss، اكثر من boss داخل. الحين ذبحت واحد. لا اقصد يعني ال boss الرئيسي هني ها؟ اتوقع ايه. لا قاعد ادش على القصر يعني. Hello again. Welcome. Cheers for that. لا اتوقع تطريقك صح عيدان. صدق؟ اي لان اللي قال لك روح هني اتوقع. هذا بعدين يعني. ممكن والله. اتوقع هذا قبل، رادان قبل، بعدين هذاك. It cannot come. Lady Tanith, my own. If you it cannot come. Did you see her? The girl, Raya. With her true face. Well, if she confided in you the name Zarias, then perhaps it is not my place to speak. But as her adoptive mother, I ask of you, please be kind to her. Look after young Zarias. Her true visage belies the purity of her heart. Honestly, I hardly deserve the sweet child. Please be kind to her. Her true visage. She said that to you. I should have known something was wrong. The signs were clear enough. Well, Zarias has placed her trust in you. All the more reason I must tell you that some things are better left unknown. Besides, no one should be blamed for their heritage. Think about it. We are resisting the ways of the Erd Tree itself. What matters one's lineage in such a crisis? Zarias has placed her trust in you. That some things are... Zarias, that some Forgot Ah, something لقيته on his- والله. No trouble to me. لقيت الباب؟ مكتوب على الارض hidden path. You hunted down Tragoth? Are you certain? No, it's quite all right. Fine work indeed. I'll give Tanith the news. Have some rest by all means. Cheers for that. Forgot something on your shopping list? No trouble to me. Zarias has placed her trust in you. You're still alive. الله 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 الله. Worthy tarnished. It is the run it. Lady Tanith, was I not born by the great? What is this? I remember she's this already. scent distinctly. Funny, isn't it? I am certain of it. I was born inside this. It's a part of my birth, Mother. You have my gratitude. Thanks to you, I am no longer afraid. I want to know how I was born and met Lady Tanith. One day, I hope to call her mother once again. This time from the bottom of my heart. I want to know one day. I want one day. اوف يبطون الكبد. اي والله عيدان شوف اختفى؟ اي بطلت له الباب؟ اي ما ذبحته بس بطلت له الباب. اي Nice. وين كان؟ اي صوب المكان؟ بالقلعه، بعدين ادلك اياها اذا دشيت. والشباب هذه ما احبها. شلونك الحين عثمان؟ خفت ولا؟ شوف طلعت هذا اخذ سلاحي. إيه خاسي هذا وين؟ اخذت اسلحه رادان. احاول اسوي duplicate حق هذيلا بعد. خاسي. عثمان شنو قلت؟ يقول غلطان قدر الطاقة تنقص هذه. ايه هذه قوية ما ادري ايش سالفتها. اخ باقي له طقة. الله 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 الله. ولع. هذه واقفة. اقلب. صح. باب. اوف. كان فريق بعد. ايه المكان ما ادري شلون. في اماكن سرية ما للحين ما صدناها. عيتوا هني. إلى المليق هذا هني. Hello again. Welcome. Sharper than you seem, aren't you? I was just holding on to it for you, you know. Here you go. The reward for hunting Tragoth. All yours. Stingy little beggar. Try to find it in your heart next time, eh? حيوان. Got something on your shopping list? No trouble. Forgot something? No trouble. تبارك في ايتم. Stingy little beggar. Try to find it in your heart next time, eh? حيوان. If you follow this heroic path, it cannot. If you, it cannot. No. I haven't seen Zarias anywhere, and she has no scouting duties now. Has she gone off in search of answers? Why won't she just listen? May I ask your aid? Not as the manor's proprietress, but as Zarias' mother. If she discovers the answer to her question, and it causes distress, have her drink this potion to purge that which would cause her pain. Yes, I know. My wish is a grave disrespect to her. No different than the Erd Tree's imposition. But I've no choice. It must be done. My wish is a grave disrespect to her. But I've no choice. Worthy tarnished, I left the serpent-slaying spear in the Lord's chamber. It is the only thing that can kill that horror. Run it through. The great serpent, that unspeakable monstrosity. You again, is it? The recusants sent a lackey. Can you believe they invited me to join them? Now, after what they did? I can scarcely believe it myself. Did they think me a fool? You might be surprised to learn I took them up on the offer. Then I only had to ask. The location of the recusant hideout. It's on Mount Gelmir, found off the old road that leads west from the town of Windmills. That's where they hide. The manor on the peak. Just you wait, wretched recusants. You'll rue the day you insulted my name by laying hands on Lanya. The tale of House Hoslow is told in blood, after all. It's on Mount Gelmir, found off the old road that leads west from the town of Windmills. That's where they hide. The manor on the peak. من وين طلعت؟ رحت جبت الخريطة؟ قدامك شفت الباب؟ Okay، اطلع من الباب الرئيسي مال القلعة واروح اخذه. شوف شوف شوف، شوفني بالفيديو. تطلع من الباب، مو في giant؟ اي. روح سيده، بعدين تقرب فوق تحت يسار. تحت. وانت نازل. وانت نازل تحت تلقاها يسارك. Okay. بس ثواني اروح الحمام وارجع. يلا. Back. Welcome back. Well, I took you no matter, it's all lay out your arms. أوه، هذا. Greetings. Are you here for spirit? I can hear it from across the wing. إيه، ما علقت الشاشة، ما اشوف شيء. والله. الثاني عثمانو صاحبي، عثمانو وهو اللي قاعد يلعب. أح. ولا هذا وين طلع لك؟ تحت. اي برا. المكان ضيق، المشكلة كله يقل نار، عرفت؟ اعطاني level هذا. شلون كذي؟ ما اعطاك ولا شيء؟ ما اعطاني level يعني. غريبة. يعني ما اعطاني souls. 0 0؟ 0 0. اوف. لا هذا في شكله معلق السي دي. ترى شنو هذا؟ راح كم روح على شيء 0. اي والله. ال 51 كان عندي قبل ما انزل اعتقد. اي 51 كان عندي 53,000 ولا اعطاني هو ولا؟ ذبحت هذا اللي تحت عيدان؟ لا هذا شفته بس ما راح ذبحته. روح له بعدين. لا ما في grace. والله باكر عندي دوام، ما ادري شلون بداوم. ايش تو قاعد ولا قاعد من الصبح ولا شنو؟ قاعد من زمان، النومة محفوظة. ايه. وين الباب هذا اللي كان فيه شو اسمه؟ نسيته. اي باب؟ لقيت هذا ال teleport. Teleport. هذا ال item بعدين اخذه عيدان ولا انا طايف عليه؟ اي item؟ هذا اللي فوق هني. لا توصله قدام قدام. في boss هني. إيه، هني في boss، دير بالك. كرشه. شفته؟ اي والله. لا طلع سيف بعد ضعيف يعني رشيق. ايه. والله والله والله. حيوان. اوه عبالي بس بيوقف. لا عنده حركات رشاقة الكلب. اي والله. والله حركات رشاقة. والله قلب قلب. وقعت نفسي. مليق مليق. انا قاعد ادور على نفس المكان، ايش السالفة؟ وين وداني؟ كلب. انت نفس المكان اللي انا فيه. ايه انا فوق، كل شوي اذا مت ارجع يرجعني ورا. Hello, hello, ابو سعود، ابو ما ادري شنو. I notice you, man, I notice you. هو الموتة الخايسة اللي تروح عليك ال rune، ما احب كذي انا. روح على وين يعني؟ ابو سعد، والنعم يا صديقي، والنعم. هذا ابان القواد. كفو كفو، relax واضحك وادرس. يعطيك العافية يا صديقي، وموفق وموفق بالدراسة يا صديقي، موفق. ولك مرتين قاعد اموت وموتة خايسة. اوه هذا يمسكني. ايه هذا حيوان يبطل شب سريع. انا بصد يعني، تكفى. نزلت تحت ولا كم السيدة هناك؟ وين تحت؟ هذا الاسانسير. انا كملت سيده، بس الحين برجع للاسانسير لاني خلصت اللي قدام. لا لا تخلص يعني. ها؟ لا، خل اخلص اللي قدام انا بعد. شلون ذبحه؟ فجر راسه؟ something I must tell you. I was an unwanted child. Born not of انت نزلت الدري grace, هني هذا but of a لحظة دقيقة. hideous ritual. Something that can never be accepted. Not by men, nor serpents. Even Lady Tanith shouldn't accept me. I know that you have done so much for me, but I wish to ask one last kindness. Kill me. Please. الله الله الله. I thought that I feared nothing. But this, free me from this accursed frame. الحين شو اسوي؟ I'm to drink this then. Yes, of course. You always were very kind. إيه، قاعد يقولها نسمع صوتها. How delightfully sweet. And yet. قامت. وراك شنو؟ شو في راسه؟ هذا شو في شي راسه؟ مش دراني. اي صح، ما ادري ايش سالفته. هاي شغالان هذا مسكين. كمي هذا. كلش مو كويس. لا الملاقة الملاقة. هذا في teleport عيدان. ايوه وين هذا؟ بالمكان اللي انت قلتي خلصته. اي بالممر هني. okay زين. اذا خلصت هذا مكان عود. ايه لويا، بس انا ما الحين بخلص بروح حق هذا teleport عشان اشوف وين بيوديني. في دري بعد تحت. وانا خلصت وايد شغلات. دري هذا نزلت فيه لتحت؟ اي دري فيهم؟ في هذا نزلت له. نزلت هذا. شفت هذيك اللي عند النار اللي تو ساعة قاعد تطقك، بعدها دشيت من الدريشة. إيه. اول ما دش الدريشة ترى بالغرفة هذه في دريتين اللي تحت بعد. هذا فيها نار قاعد تطقني. ولين هذا يعطيك سحر بعد. الحيوان طقيته من بعيد عشان اوقفه. يا عمي خلاص شيل الكلمة هذه. عنده item شلون اروح له؟ في طريق ثاني، يمكن الطريق اللي في اماكن سرية او كذي. أوه. لا كني طلعت غلط. هني تشوف عثمان؟ هذا دري هني. ضحك؟ لا حيوان. المكان ضيع ايش كبره. ايه. لا لا لا. اوف كنت بطيح. شنو رديت القلعة الرئيسية؟ اي والله. ايه بطل لك اختصارات. الحين تدور اماكن ثانية سرية بعد. بطل شبد الحيوان. لا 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 لا. كلب. وسوينا travel. خل نروح وين الحين؟ اوف، هذا وداني عند boss على طول. صدق عثمان؟ لا والله. والله وداني عند باب boss على طول. يا عمي ادري انه بيمسك. ولا يا ليتني ما دشيت. ولا شنو هذا؟ والله صدق؟ Serpent Hunter. تكفى شنو هذا عثمان؟ اعطيك سلاح على الاقل. ايه بس شنو السلاح هذا؟ لحظة. Serpent Hunter. طايح، شوف شنو اللي طايح من عندي انا؟ ولا شوفه. عثمان شنو هذا؟ شنو هذا؟ الطقة العادية كذي؟ ايه والله الطقات العادية كذي؟ ايه عثمان. هذا غش سلاح. هذا حق ال boss بس. الظاهر بس حق هال boss. اوه لا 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 لا، ال serpent، هذا هو ال serpent. اوف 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 اوف. لا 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 لا. اوف اوف اوف. شافوا شافوا. ذبحت الكلب. طشرته عثمان. طشرته. شوف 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 القصة الحين. اوف لا تقول لي ما مات. ولا ما مات. اوف Very well. اوف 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 اوف. بس رحنا فيها. ولا اوف. We can devour together. اوف. اعطاني طقه واحده وبنت. اي شيء، مت. اي والله، بطقه واحدة عثمان. بس شوف السلاح معاي. بس ما يشتغل عند ال boss كذي، ما يشتغل الا عند ال boss، عرفت؟ اي شيء. الحركة اللي قاعد تصير هذه ما تشتغل الا عند ال boss. برا ال boss يصير سلاح عادي. كم شوف. okay. اي والله هني في دري. وين الدري اللي قلت لك عنه؟ اي. ايه مكانه خفي، لازم تكون شاب هذا عشان تشوفه. بس يخسي ال boss عثمان. صدمني والله. بس وناسه والله السلاح تصدق، بس لان هذا اشكره واحد كبير وقوي. ايه تقول بس عند ال boss؟ ها؟ بس عند ال boss يشتغل. اي والله شيء ماك فايده. لا عثمان تكفى قوي وايد، هذا شو بتسوي فيه؟ صح انا قلت اكيد يعني واضحة اشكره انه بس عند ال boss. يعتبر cheat يعني. ايش رايك انت؟ انت ايش قاعد تشوف ال range؟ قاعد تشوف ولك من 15 كيلو قاعد اطقه. ولا ايه؟ خلاص تعال لي. بالي يذبحك. سوي poison مليغ. اوه هذا هني عامل اسوي لي ذا ثاني بس. حاشر blind. بس خش هال boss هذا اللي قدامه يحط لك سلاح خاص فيه. اذا انا مت موتة زقانية الله يهديك. مت؟ مت من ال blight هذا. وين؟ ولا والله غداني عند الباب. شنو هذا؟ كلاني الحيوان. شلون خذيت سلطاتي واستخدمت هذيك الاشياء؟ لا ادري في شيء كويس. اوه المرة صاروا اثنين هني. احشر المكان كله ولا عم يعلق. جد زين. I took you no matter. Lay out your arms. والله. Greedy, you here for Ah. Oh, it's you, is it? Well, nice to see you again. So you've been invited as well, I see. Then we're comrades in arms henceforth. هذاك المكان شنو؟ You watch my back, and I'll watch yours. شنو دشيت منه؟ Yes. إيه. I can tell. You're wondering about Lanya. Well, you see, after much internal debate, I've come to realize revenge is not the answer. According to Lady Tanith, I've got the stuff of champions. And champions, ironic as it is, are oft forced to walk a tainted path. It hit me like a bolt from the blue, that my former thoughts were simple naivety. Of course my heart weeps for Lanya. That unfortunate incident was a cruel twist of fate indeed. But succumbing to the pain and sadness caused won't make me a champion, will it? Lanya knows this, I'm certain. Fate has laid hard roads for us both, but such is true of any road trod by champions. I always resented these hands, their pale complexion, a far cry from any warriors, the shame of House Hoslow. But that won't be the case for long. They'll be darkened by grit once I've set out on the path of champions. The tale of House Hoslow is told in blood, after all. I always resented these hands, their pale complexion. Far, but that won't be the case for long. They'll be darkened by the tale of... عيدات ما خليتني انزل الصير واخر شيء كذي. شفت شلون؟ You're still alive, I see. شنو صار؟ طاق علي؟ شنو؟ اصلا طلع يرد على جريس هذا بس. قلت لك انا اختصار؟ ما ادري والله صديقي. قلت لك اختصار. لا. ايش سويت انا؟ حركة جبارة ايضا. شنو يا؟ قطعت نفسي الاسانسير. نفسك صارت فيني ترى. اقول انا متعلم من الفن. حيوان. بس انا كني شفت في جامعة مبطلة. ايه في بالنص في. بس دير بالك لا تطيح، طحت انا. ايوه كفو. وين اسمع صوت؟ Hey! أه، هذا ضدي ولا شنو؟ وهذا يبي ثلاثة يدش على ال boss. انت داش ساعد واحد. ايه يبي يغون. هذا اي boss فيهم؟ البطة. انا ادش اساعد لي واحد عيلان بعد. Hey! والله شلون حاشي شيء. الغبي الغبي الغبي. الهوس راح وانتحر يا حبيبي. صدق بسوي نفسك عادي. عندي هذا؟ حاط عند البطة. والله لا واحد يناديني. ولا connection error هذا. ال boss الاول بس يشتغل عنده السلاح ولا البوسين؟ لا البوسين. Hey! Hey! اوف. ال boss يصير اقوى والله عثمان لما يصيرون اكثر من واحد. ادري. تصير اكبر بعد. ايه. Attack يصير اضعف، مو طاقته تصير اكبر. المشكلة العودة اذا كان ال host يموت، هذا اللي يزيد الصعوبة وايد. صح. لا. يلا travel يا عمي، travel. قاعد نتأفى. ها في grace قدام ال boss بعد. في بثك علق. ما ادري والله. ظهر ان شيء عند ال boss. دشيت الحين داخل؟ ايه. وين السلاح؟ صار ساعة دورة. اول ما تدش بيسارك على طول. إيه ادري اخذته. بس ابي اركب سلاح يعني. شكلك طقيت مثلث بسرعة بسرعة ونسيت هذا. ايه طردوني، النت علق. شوف ليش ماني شايف حتى سلاح. ايه. هذا النت حتى ما رد، ايش فيه؟ زعل علي؟ غريبة. زين شو ليش شافك معاك هذا؟ لا server اللعبة ما له شغل، يمكن انت حتى بثك وقف. صدق؟ اي غريبة. سوي restart. الو الو اسمعك، صوتك بعيد. ايوه. اذا وصلت صوب القدام ال grace مال ال boss طق الخريطه، خلينا نشوف وين اي مكان. انا واقف عليه اصلا، بس قاعد ادش ال Twitch مره ثانيه. هذا كنا اسمه طق مره ثانيه. هذا audience. Restore شنو بالضبط؟ هذا هو؟ انكار. لا لا، مو هذا. هذا الحين اوريك إياه. هذا Serpent Hunter، تحت فوق ال halberd. Okay. اي هذا. وناس لما تساعد ناس تخضرون. ايه تصدق سلاح شنو؟ قول معاي ايش ما راح اطور السلاح وارجع اسهل لي بوايد. السلاح نفسه مالها؟ ايه شو انت بغيت الوحش؟ إيه، اخذت سلاحي. بغيته ولا الحين؟ بغيته متى يا معود؟ هاي شوف كذي في هني. زيد ال strength ماله. كم وصل؟ ما زدت للحين. اللي كم وصل؟ بس ادري راح يفرق وايد. الساعة 111 هو بلش. Double كنا الحين. Double، اكثر من ال double. السلاح كانت قوته عيدان 150 او 140، حلو؟ الحين قوته 500. قوالك راح اطشر الحين. شوف الحين بعد طشرة، شكله بطشر. حسيت بفرق؟ ها؟ اقول في فرق؟ لا، فرق بسيط جدا. شكلك طشرت عثمان. لحظة عثمان، الحين لما انا باري واساعد ربعي، اساعد ناس، اخذ rune واخذ فوقه هم بعد تلفيل؟ إيه. الله اكبر. دقيقة، خل نشوف هذا. والله سلاح يوصل بعيد، توني ادري. ايه قاعد اقول لك range. توني استوعب. لا وايد جبار ال range صار عدام. تنفس عليه؟ والله كنت شكلك طشرته عثمان. انا طشرت تصير بعد، ما تدري ان السلاح كثر ما وصل. ها؟ ما تدري ان السلاح كثر يوصل. ليش انت شو كنت تسوي؟ كنت قاعد تلزق فيه؟ كنت احاول اني اقرب شيء استوعبت انه قاعد يحوشه. تجي اروح اطور السلاح وارجع حق ال boss. حرام عليك الايتمات طلعت هذا يعني. سلاح غير هذا وفل عليه زبالة. الله ايش كثر اعطاني level 160,000. 160,000؟ ايه wow. طورت السلاح؟ طورت شوية ايه. سلم عليك ال boss. الله يسلمه. ال boss قاعد يشرب حليب. يشرب حليب كاكاو. شوف ال boss إيه. ذبحناه أول مرة. زين هذا ذبحت ال boss الحين صار ما يبيع لي الحركات اللي عنده. أي boss؟ هون هذا مكان يبيع لك حركات تشتريهم. منو؟ هذا. ايه؟ صار ما يبيع لي، قاعد يكلمني بس. ليش؟ ذبحنا ريكارد ما شنو اسمه؟ ما ادري والله. حمار اشتر اللي عنده بعدين يذبح ال boss. Very well. تكفى ايش هال boss هذا؟ Join myself and King Azramali. شفت شلون قاعد يسولف؟ We will devour the very gods. والله خلاص خلاص. الله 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 الله. الله. ترى صوتي ضحك. اصلا. ايه انت فزت عليه صح؟ ايه كفو والله. لا ما ادري على طول مت. سلاح وايد زق. والله حرام في الليفلات هذه كلها. شنو؟ اقول السلاح وايد زق، حرام فيه الليفلات. ايه مو شيء السلاح. ولا اوف اوف اوف. We can devour gods together. Over over. والله بيصير ادش اساعد الناس، ما في الليفلات اللي تجيني. ها عثمان؟ هذا يسوي death blight الحيوان. ايه هذا الحيوان. ما عليه. وين الليل؟ ما أقدر أقبل. لا. والله شاقني هذا. معود انا وحش عادي قاعد يذبحنا كذا الباص. آه. اخر مرة اذا خسرت خلاص بحاول الفل بعدين ارجع بعدين. تعلم وجيك. تعلم وجيك. شاقني ايش فيه؟ Now we can devour gods together. شوف وصلت للنص بس الHP. سلاح زيادة. كم level صار السلاح عندك؟ 4. يعتبروا 5 ما عندك؟ يبيله شوية افرم وارجع له، خلاص راح اطلع. لا هذول المفروض تكون انت محصل منهم. ايهم؟ وقت التطوير. ايه rune لا استخدمهم انا. انا السلاح هذا كل level بواحد، عرفت؟ يعني ما في مجموعات على نفس ال level. فاهم شنو اقصد؟ مجموعة ايه صح. يعني كل حبة ب level، عرفت؟ If you follow this heroic path, it cannot come. Thank you for allowing me this. I will never be a good mother. My heart is too frail. Our Lord must have known this all along. My meekness is all too clear. انا الحين قاعد العب offline يعني. Sweet Zarias. Have I earned your scorn? Sweet Zarias. Sweet في بعد. Ah, it's you, is it? I'm terribly sorry. But would you mind giving me some time to myself? I haven't achieved anything at all thus far. Even though I've dirtied my hands time and time again, I'm still yet to achieve anything. Perhaps I am a fool after all. No, it's worse than that. As things stand, I've given up on the path of revenge and sullied the name of my house. What an easy mark I must have been. How did it take me so long to realize, honestly? There's just no end to my foolishness, is there? Perhaps I am a fool after المشكلة ما all. بدي اشتري ضربات No. هذاك. It's worse than that. What an easy mark. Perhaps I am a... No, it's worse. You're still alive. Well, ترى كل الضربات اللي عنده ها. ايه، انا دائما اشتري لان ادري يمكن يختفي، فاضمن اشتري كل شيء من عند الاحد، عرفت؟ Hello again. Welcome to والله انا مو شاري شيء عندهم. تعسفت. Stingy. انت تدري شلون تبدل ضربات سلاحك صح؟ ايه. جربت تبدلهم ها؟ لا، ما جربت الصراحه، عارف بس ما جربت. جرب احسن. شوف شنو احسن ضربة حق سلاحك. شوف تدخل هني. دش على سلاحك. وتشوف مثلا، يعني خلينا نفرض هذه. حتى تشوف مثلا standard، تشوف كم المجموع. مثلا quality انا عندي احسن شيء. شوف. فال damage صار مالي اعلى، حتى الطقات العاديه damage هم اعلى. فهمت شلون؟ اها. يعني حتى ال damage ال attack العادي يصير اعلى. يعني مثلا خلينا نقول حطينا السوبر هذا. شوف الحين عندي ال ulti شو يصير فيها. شوف. الحين خلينا ندخل مرة ثانية وارد مثلا الحركة اللي انا استخدمها اللي هي هذه. شوفها. وين كلمة quality مكتوبة؟ ها؟ في كلمة اسمها مكتوبة quality؟ إيه، يعني مثلا انا احسن شيء عندي quality. ايه. عرفت؟ لأن شنو؟ رافع already ال dexterity ورافع ال strength، عرفت؟ وال quality مثلا ترفع لي الاثنين اللي تحت، شوف خليهم الاثنين BB. فهمت شلون؟ يعني مثلا انت عندك يكون لا، يكون شيء ثاني اعلى. يعني مثلا خلينا نفرض انت مثلا دخلت، شوف هذا standard حلو، مثلا تحته heavy. بس مطور strength. عرفت؟ فمثلا هذا يكون اقوى بالنسبه لك. يعني مثلا تو انت تكون بس تطور dexterity، تكون مثلا هذه اقوى لك، عرفت؟ اها. لحظه. إيه. هي Ashes of War صح؟ اي. بعدين شنو طق انت عشان يطلع لك weight؟ طق Ashes of War اللي تحتي. حول على اسلحه. زين. ليش انت ما عندك ال shield؟ لا. حولت على اسلحه، حلو. إيه. نقي اي سلاح اللي انت تلعب فيه وتقدر تحاول تغير ضربته، عرفت؟ والسلاح اللي تركب له الضربه تظل داخله، عرفت؟ يعني ما تتركب حق اكثر من سلاح، الا لازم تشيله من السلاح هذا وتركبه على سلاح ثاني. ايه فهمتك. ايه. وين سلاحي؟ ليش مو موجود هنا؟ شوف ايه توني يقول لك. شفت الاسلحه نفس اللي عند ال boss المساعه اللي يتطورون بهذا. في نوعين صخر تتطور فيهم صح؟ ايه. النوع الاول تقدر تحط لهم ضربات على كيفك، النوع الثاني لكل level بوحده ما تقدر تبدل ضربته، عرفت؟ فيمكن انت سلاحك من الفئه الثانيه. شلون؟ سلاحك شنو تطوره؟ قصدك ال smithing stones؟ انت smithing تطوره ولا هذه؟ Somber. انت somber ها؟ إيه. ما راح يطلع لك. ما راح يطلع. يعني اطوره بس باللي قبل. لا، الاسلحه ال somber ما يصير تبدل فيهم شيء. ليش يعني؟ الاسلحه ال smithing stone هو اللي يصير تبدل فيهم. ليش يعني؟ لانه صار قوي خلاص؟ لا، هو اللعبه دائما كذي طريقتها. وانا ملاحظ دائما اللعبه ان الاسلحه شفت بال smithing دائما يكونون احسن من ال somber وكذي. غريبة والله. حتى صعب تطورهم، عرفت؟ الأسلحة تشوف ممكن تفتح لي level 9 صدق. Worthy tarnished. It is the only thing that can kill that horror. Run it. Okay. توني استوعبت. لا احنا مشغلين هذيل بالانترنت عشان شي قبل ما كنا قاعد نشوف بعض هني. ترى بعيدان مثال. Send summon sign. اي. Online. No matchmaking. Cross region. Perform matchmaking. الظاهر عشان شي ما كنا نقدر ندش مع بعض. طيب. يمكن انا كان محطوط disable. Return to the title. Changing line. اطلع ندش. لا ما ادري، الظاهر محول offline. الحيوان. لا تنزلون هني لان هذول بيقضون عقاب. لا عثمان، هذا ال boost magical damage negation، هذا ال damage مالي يصير اقوى بالهذا ولا اللي ضدي اذا طقني؟ اذا اللي ضدك اذا طقك. الكلب. اوف. ريكا. الحيوان قاعد يضحك الزفت. يموت وهم يضحك. اوب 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 اوب. واو. You. It's true then. You've defeated our lord. No. I must thank you. Our lord was yet weak. You have taught us that. Defeat is not the end. Our lord is immortal and will one day rise again. Stronger. Until then, I must stay the path and do my part. I will leave the Volcano Manor before long. I suggest you do the same. I will miss these encounters. The champion who walks the tainted path shines all the more. I always was an admirer. This is farewell. Perhaps we will meet again along the path. اوف. This is fair. Perhaps we will meet again. This is perhaps we will. This is perhaps we. خسي. Now you've gone and killed Rykard. You scheming little bastard. Cripes, you make this nonsense seem, well, less nonsensical. Perhaps a Tarnished will be Elden Lord after all. But for now, this manor is finished. The demigod beast is slain, and Tanith has lost her head. Fine mess. But how else could it end? When Daddy Ambition's head over heels courting Lady Blasphemy. Well, here I am, untethered once again. Goodbye, my friend. What is it? Oh, come to make a parting donation to Patch's Emporium? Stingy little beggar. Try to find it in your heart next time, eh? What is it? Oh, come to make a parting donation. So, you killed Rykard. I harbor you no ill will. The strong take. Such is our code. Even he was prepared to meet a wretched end when he first took blasphemy unto his very flesh. But any road, the Volcano Manor is no more. Though we may yet fulfill an old promise. We hunted our own kind and took what was theirs. And with everything in hand, the time has come to rise against the Erdtree. Oh, greater will, hear my voice. inheritor of my brother's will. And you will fall to my blade. We refuse to become your pawns. Consider this fair warning. Oh, greater will, I am the recusant. We refuse to become. Oh, it's you. Heaven knows what happened here. But Lady Tanith and all the tarnished champions are gone. It feels rather quiet without them. But with you here, things will be just fine. I await Lady Tanith. I am her daughter, born by the grace of a great king. I do not wish to burden her or cause concern. Brave Tarnished, do tread the path of valor. I'm certain that this is what Lady Tanith wishes. I await Lady Tanith. I am her daughter, born by. اختار كل شيء، خربت القلعة وعفست الأمة. ما توقعت، المفروض اخلص القصة بعدين اروح اذبح الحبيب.